أهلا بيكم كل مستمعين كلام ميديا. كل سنة وانتوا طيبين. أنا شيماء شعراوي معاكم في حلقة جديدة من برنامج ست الستات، وبطلة حلقتنا النهاردة هي فيلسوفة وعالمة عظيمة. هي أول عالمة رياضيات في التاريخ. هي مصرية من أصول يونانية، اتولدت سنة 380 ميلاديا في اسكندرية. بطلتنا هي هيبتيا. هيبتيا اسم يوناني معناه العالية أو ذات المقام الرفيع. هيبتيا كانت أول وأشهر واحدة اتسمت بالاسم ده، ووالدها هو ثيون السكندري عالم الرياضيات اليوناني المشهور، وكان آخر أمناء مكتبة الإسكندرية. والد هيبتيا كان مهتم جدا إنه يعلمها كل العلوم اللي هو اكتسبها، ومش بس كده، ده كمان أول ما تمت 20 سنة سفرها لأثينا وروما علشان تدرس العلوم والفلسفات المختلفة هناك. وبعد ما خلصت دراستها رجعت على مصر، وبدأت إن هي تعلم المصريين كل العلوم اللي هي درستها، وابتدوا يتجمعوا حواليها أغلب الشباب. ومش بس كده، دي كمان بقت بالنسبة لهم رمز من رموز العلم والحكمة والفضيلة، وكانوا بيحترموها جدا وبيقدروها، وكمان كانوا بيتسابقوا إنهم يرضوها وإنهم يكتسبوا أكتر من أفكارها وأقوالها. وهيبتيا كانت جميلة جدا لدرجة إن كتير من تلاميذها حبوها وطلبوا منها الجواز، لكن كتب التاريخ بتقول إن هيبتيا ما اتجوزتش أصلا. هيبتيا كانت أخلاقها عالية جدا، وما كانش بيشغل عقلها حاجة غير العلم والفلسفة، وكانت متواضعة قوي وما بتحبش تظهر كتير قدام الناس.